السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال هذا النهار غادي نديرو فيه les crêpes salées، les crêpes salées معمرين. donc الحشوه اللي غادي نستعملو في هاد les crêpes هادو، كاينين البصله كيف كتشوفوا. احنا غادي شلضنا en fait البصله، غادي نشحروها في شوية زويته روميه. و bien sûr كيف العادة كنقول لكم، مليحة والبزار ما كنضيفهمش. انا دابا تنخلي البصله حتى كتشحر عاد كنضيف العطريه باش كتبقى البنه العطريه في الخضرة ديالنا. وهانتوما معايا. وبالنسبة للخليط نتاع الكريب ديالنا، ضروري البنات، بالنسبة لاي حاجه، اي حاجة كطحن، ضروري كنديرو حاجة سائله، حيت مثلا اذا درنا الطحين، بدينا بالطحين هو الاولاني، تما كيتلبد، ما كيتخلطش مع هذا. نديرو نص لتر الحليب، عندنا نص لتر الحليب، جوج بيضات، 50 غرام ديال الزبدة مذابه، نديرو مليحة وبزيره حيت مالح، نديرو ملحة وبزار. البنات، بالنسبة الا بغيتو تستعملوهم حلوين ومالحين، كتقدروا تضيفوا الملحة وسنيده دقه واحده، mais انا بحال كنديرهم salé، ندير لهم salé، وحلوين نديرهم حلوين. نخلطوا هاد السوائل ديالنا. البنات، بالنسبة للطحين، غادي نحاول نضيفو، عندي الغطايه الفوقانيه تاع، ce qui fait غادي نحاول نبقى نضيف معلقات من الفوق en même temps باش يتخلط لي مزيان، باش ما يمحنيش، باش ما يبقى ليش ملبد من التحت. البنات، بالنسبة للخليط ما خصناش نخلطوه بزاف بزاف، vraiment ما خصناش نخلطوه بزاف، لانه الا خلطناه بزاف كتصبح العجينة كيصبح قاصح. من بعد ما كطيبيها كتكون قاصحة، ضربيها غير le temps لانه تجانسوا مع بعضهم الخليط وصافي. و bien sûr فاش كتوجدي الخليط ديالك خاصو يجينا سائل، ما يجيش البنات قاصح. نوريكم، وهذا راه عبار كيف ما تزيدي ما تنقصي، هكا كيجيك سائل بحال هكا يجيك سائل. كيف هاد المقادير هادو راهم عبار. عندك شنو قلنا؟ نص لتر الحليب، جوج بيضات، ملحة وبصار على حسب كنتيه، و50 غرام ديال الزبدة مذابه، صافي. وبالنسبة للطحين، بالنسبة لنص الحليب عندنا 225 غرام ديال ال force، 225. و bien sûr كنتو قلال في العائلة راه كديروا نص المقادير، كنتو كثار تبارك الله وما شاء الله كتضبطوا المقادير وانتوما و افراد عائلتكم، الله يخليهم لكم. كيف قلنا غادي نخليوها البنات نص ساعه، نص ساعة عاد ندوزو نطيبوه. هو حنا ونوجدو، وحنا في هاد نص ساعة هادي راه حنا كنوجدو الحشوه ديالنا. هنا البنات، من بعد ما تقلات لينا، شحرات لينا البصيله ديالنا، غادي نضيفو كيف قلنا خيزو محكوك، نخليهم هكا واحد شوية كيكة قد ما نخيزو يدخلو الطياب عاد نخلطو. وهانتوما معايا. من بعد ما دخلوا الطياب نحاولوا ندمجوهم بحال هكا. كيف قلت لكم البنات، نحاولوا الخضرة ما تعطيوهاش الطياب بزاف، غير بحال تطلق شوية كافيه. هنا البنات، من دخلتهم العافية بزوج بهم، غادي ندير vermicelle. نحاولوا ندخلوا ال vermicelle، ندمجوا العناصر كامله. دابا انا عاد غادي نضيف العطريه، نضيفوا مليحة بزيره، تحميره، كمون، هريسه على حساب، الهريسه كتبقى اختيارية، mais راكم عارفين الحار كيعطي واحد البنه رائعة. وصلصه الصوجه، واحد، جوج، هذه السائلة الا كانت عندك ثقيلة استعملي غير معلقه واحدة كبيرة، ونخلطوهم هكا ونخليهم حتى ينشفوا، تيتشحروا مزيان وينشفوا. Bien sûr بالعافية ما تكونش مهيله، الا مهيله كيطلقوا الماء ما تيتعطلوا في النشيف وكيمشي لنا الفوائد ديال الخضرة ديالنا. Donc تكون العافية ديالنا مجهده، كينشفوا دغيا دغيا، en même temps كتبقى كيبقاو بالطراوه ديالهم، الخضرة ديالنا كتبقى بالطراوه ديالها. البنات غتكونوا كتسمعوا هاي صافي تشحرات لينا بحال تقولي كيتقلاو. غادي نزيدو ليهم الزيتون اللي طحناه. انا في هاد الوصفة هادي كنطحن الزيتون كنعجنو باش كيعطيني داك التعليكه، حيت ما كنديرش معاها الفرماج. الزيتون من بعد ما دمجنا الزيتون زدنا واحد جوج حكاك نتاع الطون، صافي ندمجو الطون ديالنا مع العناصر مع الخليط. وها الحشوه ديالنا واجدة، نخليوها تبرد على بيد ما نطيبوا les crêpes ديالنا. البنات بالنسبة les crêpes ديالنا المقله خصها تكون ما كتلصقش، ياك شكيتي فيها تتلصق شوية مجروحة شوية ما فيها باس. الا شديتي بحال هكا زبيده بقات لك من هذاك الكاغيط مثلا اللي عندك، كتهزيها ب la crème ولا اي تهزها وتحاولي تدهني بها بحال هكا باش ما تلصقوش لينا les crêpes ديالنا. نتسناو المقله ديالنا تسخن وعاد نكبو الخليط les crêpes ديالنا. كيف كتشوفوا ها هو الخليط ديالنا، غادي نكبوه هنا في الطاسه. ها هو سائل كيف قلت لكم، خصو يجي سائل. هانتوما الا لاحظتوا ما بقات حتى شي حاجة لاصقه لتحت ديال الطحين. وردوا البال ديما السوائل يكونوا هما الاولانيين. وندوزو نطيبو les crêpes ديالنا. بالنسبة les crêpes حاولوا ما تعمروش المغرفه بزاف، على حساب اصلا على حساب هذه ما عنديش كبيرة بزاف، عندي ما صغيرة ما كبيرة، donc نحاول ندير غير نص مغرفه ديالي. باش ما تجيناش غليظة. ندورها دغيا دغيا باش تعطيني هذيك الكريبه كاملة ما فيهاش التقابي. كاين اللي ما كيزعمش على les crêpes، البنات غير زعم وتجيبيها رقيقه باش ما تجيكش غليظة او لا حدو قدو كيف كيقول. تهزيها بحال هكا من الجناب وتشوفيها هي غتبان لك كتقلع بوحديتها، خاصها تجي محمرة من التحت مازال. التحت ونقلبوه. السرفيتات هذايا نحطوهم. هاكا الا بانت لك باقا بيضاء راه ترجعي تقلبيها ماشي مشكل باش تعاود تحمر لك. ونبقاو غاديين بنفس العملية. هانتوما البنات les crêpes ديالنا كيجيو رطبين، ما كيجيوش قاصحين. كيجيو رطبين، غدير لهم كيف ما حبيتي، هانتي كيتطواو كيف ما بغيتي. ها كيجيو ما كيمحلوكش الا بغيتي هكا تطوي ولا على شكل بريوات ولا تيجيو. ندوزو نعمرو les crêpes ديالنا. كيف كتشوفوا الحشوه ديالنا ها هي بردات، حكينا fromage rouge. ندوزو على بركة الله، حيت البنات هما صغار حاولوا تحطوا العمارة الفوق. الفرماج نحاول نديرو بحال هكا هكا ونهزو هادي علاش قلت لكم فوق باش تخدي لنا l'espace فين نثنيو هادي ونجيبو نثني هكا بحال هكا، كيجيونا بحال هكا. ونعاودو نفس العملية لباقي les crêpes اللي عندنا. تحاولي ديري العمارة الفوق كيف قلت لك، تكون عامرة نيت باش ما تبانلكش خاوية في الهزة. شوف البنات ما كيتقطعوا والو، زوينة. وها هما les crêpes ديالنا من بعد ما وجدو، بعد ما درنا الفرماج. الفران تيجيو البنات هائلين، جربوهم على حسابي. نتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله. مع السلامة، bye bye، take care.